اللهم إنا نسألك من كل خير خزائنه بيدك، ونعوذ بك من كل شر خزائنه بيدك. اللهم اغفر لنا وارحمنا واهدنا وعافنا ويسر لنا وارزقنا الخير يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك من كل خير خزائنه بيدك، ونعوذ بك من كل شر خزائنه بيدك. اللهم اغفر لنا وارحمنا واهدنا وعافنا ويسر لنا وارزقنا الخير يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك من كل خير خزائنه بيدك، ونعوذ بك من كل شر خزائنه بيدك. اللهم اغفر لنا وارحمنا واهدنا وعافنا ويسر لنا وارزقنا الخير يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك من كل خير خزائنه بيدك، ونعوذ بك من كل شر خزائنه بيدك. اللهم اغفر لنا وارحمنا واهدنا وعافنا ويسر لنا وارزقنا الخير يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك من كل خير خزائنه بيدك، ونعوذ بك من كل شر خزائنه بيدك. اللهم اغفر لنا وارحمنا واهدنا وعافنا ويسر لنا وارزقنا الخير يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك من كل خير خزائنه بيدك، ونعوذ بك من كل شر خزائنه بيدك. اللهم اغفر لنا وارحمنا واهدنا وعافنا ويسر لنا وارزقنا الخير يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك من كل خير خزائنه بيدك،
ونعوذ بك من كل شر خزائنه بيدك. اللهم اغفر لنا وارحمنا واهدنا وعافنا ويسر لنا وارزقنا الخير يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك من كل خير خزائنه بيدك ونعوذ بك من كل شر خزائنه بيدك. اللهم اغفر لنا وارحمنا واهدنا وعافنا ويسر لنا وارزقنا الخير يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك من كل خير خزائنه بيدك ونعوذ بك من كل شر خزائنه بيدك. اللهم اغفر لنا وارحمنا واهدنا وعافنا ويسر لنا وارزقنا الخير يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك من كل خير خزائنه بيدك ونعوذ بك من كل شر خزائنه بيدك. اللهم اغفر لنا وارحمنا واهدنا وعافنا ويسر لنا وارزقنا الخير يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك من كل خير خزائنه بيدك ونعوذ بك من كل شر خزائنه بيدك. اللهم اغفر لنا وارحمنا واهدنا وعافنا ويسر لنا وارزقنا الخير يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك من كل خير خزائنه بيدك ونعوذ بك من كل شر خزائنه بيدك. اللهم اغفر لنا وارحمنا واهدنا وعافنا ويسر لنا وارزقنا الخير يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك من كل خير خزائنه بيدك ونعوذ بك من كل شر خزائنه بيدك. اللهم اغفر
الخير يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك من كل خير خزائنه بيدك، ونعوذ بك من كل شر خزائنه بيدك. اللهم اغفر لنا وارحمنا واهدنا وعافنا ويسر لنا وارزقنا الخير يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك من كل خير خزائنه بيدك، ونعوذ بك من كل شر خزائنه بيدك. اللهم اغفر لنا وارحمنا واهدنا وعافنا ويسر لنا وارزقنا الخير يا